خويا هي مبينة، انا قبل شهرين قلتها، قلت هذا الفريق ما صار له چارة، ما عندنا حلول. قبل لا يجينا كومان راس تقول صحن ستيل، قلت لهم احنا نريد حلول وما جابوا لنا حلول، ظلت الوعي بنفسيته. وينه ابو علوش، جريزمان جايبه لي ب 200,000، كوتينيو شافوا هدف علينا جابوه لنا. ترى هاي مو حلول خويا، عندنا لواعب كبرت ما تقدر تركض. بس مثلا عندك جوردن البي اذا يركض له نص ساعة يقوم عند المحرك، ما يقدر، ريال تعب. يعني هذا يقدر له شوطين تريد. وهاي عندنا اثنين بالفرق كبرتوا راسهم. ابو علوش هذا راس تقول جرمان لوري، هم قضيتوها الظاهرة يعود ورونالدو الجديد وما ادري شلون، وحتى قام يزين مثل رونالدو وتسودن علينا الريال بالدوري الاسباني، قام يهدف 2-2 وكبرت راسي. وهل تشوفون يوم دوري الابطال كل شيء ماكو، لا هدف ولا هاي. هاي شبيكم حاطين هنا بالفريق، ما يسوي شيء هنا بدوري الابطال. احنا نريد واحد يكون يبرز بالبطولات، البطولات القوية ما دوري الابطال. بالنهار نريده يبرز، مو يهدف الاثنين بالدوري الاسباني وقضيته هم مشرات وكبرت راسي. وهسه حتى الريال السلم اللي قام ما يسلم. وهذا اللاعب الثاني ويها تقول برده مال جالكسي، هم قضيتوها. التالي يعوض بكي فعوض بويول، ما ادري شلون من هذا التمضرط والخرط. كل شيء ماكو اليوم. هاي شفتوا دخل له دقيقتين سحله 5 مرات، ما تقول لي شقص شين تشيس ما تايت انت خويا. وش تيجينا عذروا الريال ترى ملعوب بي ومداهور احواله من نادي الثمانية مال بايرن ميونخ، بعده مصدوم يعني. هم عذروا انتم، ما الريال شو يسوي؟ دفاع ماكو، شو نسوي احنا مثلا؟ نذب الصوج كله بالحارس؟ صدق هو مرات تطلع طلعات يعني ابو السايبه ما يطلعها، بس يعني بعد شو يسوي؟ اما احنا هو خوش حارس فايدنا وهاي، بس نسوي مثلا هو هذا حارسنا بعد. احنا المدرب مالنا ما ادري يعني شو احكي ما ادري، يعني احنا خسرانين 3 يدخل اليوم تيتي الدقيقة 80، شنو مدخل يبيع جيمر جوا؟ ما سوى شي الريال، هم كل شيء ما سوى. ديمبلي كل ساعة طاق عند الشاصي، فاتي رايح لخواله ما ادري شلون، وقت خوالها هسه هي يا اخوي. عندك بكي مصاب، عندنا لواعيب هواي مصابين. احنا زين اليوم طلعنا ب3، انا قلت نطلع ب7 ب6، وما ادري اذا الوضع استمر هيك انا فتح لي محل مال شاي احسن لي. ضيم يا اخوي.